Hi كيفك سبا. شو بحبها هالغنية. مثل كل خميس بعدنا مع رابعة. حنقدم لكم الفنان لا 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 الاستاذ يعني أنا أطلقت على نفسي إشاعة. حق لكل مواطن لبناني انه ما يتزوج. سعيدة ليلتنا سعيدة. سعيدة جدا، هيدي كرمال جوك الموسيقي في اوركسترا كامل. الله. شو هالايام اللي بعدنا مع رابعة الخميس بعد الأخبار على الجديد. عم يعطي.